نصيحة اللي بيصرف يصرف دولارات من السعودية، أو إن اصرف في بطاقة الراجح أحسن لك. لأن الآن جيت بصرف مثلا 1000 ريال طلع لي ب5400 قرفل، يعني أخذ عليك فوق 100 وشوي. لكن لو رحت للصراف تصرف بطاقة الراجحي هبرك لك 100 ريال دي بيعطونك إياها. فأنت عندك خيارين، يا الخيار الأول أو يورو يا أو يورو، لكن لا، اليورو أفضل لا تجيبه، خليك في الدولار. خذ دولاراتك معك من السعودية أحسن لك. أي بنك اصرف دولارات، وإذا تبي تعامل في البطاقة. والله أنا ما أتعامل في بطاقة، أنا أتعامل كاش والله، لكن اصرف دولارات أطلق لك. الصرافة تصرف 6000 الصرافة البارح الشباب صرفوا 6000 وكم؟ 800. الآن يقول بيصرف لي 1000 ريال بيصرفها ب5400 قرفة، يعني أخذ حدود فوق 100 ريال. لكن طبعا الدولارات ليش أقولها لكم؟ عشان تحولها أنت هنا لفلوسهم للقرفن. يعني تروح تصرف لك مثلا 1000 دولار تصرفها تحولها لقرفن. لكن السعودي ترى صعب انك تلقى احد يصرف الا في السنتر، والسنتر اذا رحت له ترى بينصبون عليك كثير. الافضل طريقه هات دولاراتك معك، خلها في جيبك، واذا ازمت اصرف من بطاقه الراجحي او اي بطاقه بنك معك، ما بياخذون عليك 70 ريال بالسحبه الواحده، او 70 قرفل، حوالي 35 ريال. خلها تولي. الشاهد في الموضوع الافضل جيب دولاراتك وسلامتك، ويلا حولها لقرفن وخلاص. اللي يسأل عن المناطق والله زي ما قلت لكم انها في باي منطقه. ابو ترك انت وش تسوي؟ وقفت يا رجل اكل تفاح وانا بالسياره، وش تبي ثاني؟ شوف اقطع لك واحده شوفهم شوف ابو ترك اخذ التفاح هنا بالسياره وانا بالسياره هذا. يا الله يسعدك والله. يا ايش تسوي يا ابو؟ هذا نبك. هاي عاد كل ما وصلنا لنا اكسكوز مي يا هلا بالرجال في كل مكان. اخذت نبك؟ خذ تشوف امسك من لذيذ. لا خلاص بس واحده، ما عدبي خذ يا ابو ترك. يلا هذه حقة اوادم تراها. هذا السكر نلقط كل ما لقينا شيء واحنا جالسين نلقط من الهيل. الرجال ذي وش تقول هناك؟ والله يا هن الرجال ذا عمسها عمس مخرب امها. روح يا شيخ، روح على الفتوى. يا هن يا هلا بكم. زي ما قلت لكم جينا ندخل المناطق اللي ما فيها اسفلت، اي منطقه تقابلنا ندخلها. الله شوفوا شلون المنطقه هذه. اقول لك ابو تركي وش رايك في هالمنطقه يا ولد؟ جنه الله، لا في جوجل موجوده ولا غيره. والله ترى نجي في مناطق حتى النت ما فيها، لكن شوفوا شلون الطبيعه. يا الله يا رباه، الله شوفوا من النهر، يا للروعه. شوي بنزلكم النهر، بنضبط غدانا ونركب قدرنا، وبعدين ننزل فيكم على النهر. والله ودنا شوي إذا جت الفيه نروح هناك إن شاء الله، بس لما العصير يجي لسه. طبعا بنسوي غدانا هنا إن شاء الله، لكن أبغاكم تشوفوا المنطقة قبل ما نسوي الغداء. الشاعر جالس يضبط قصيدة بالعجيز، شكلها أنا حاس إنها بالعجيز. شوفوا بطريق السيارة كيف، النهر يمينك. لسه ما ركبنا على الغداء، بس اصبروا علينا، لازم نستكشف أول شيء بعدين نسوي الغداء. أنا بدور لي مكان أدخل فيه على النهر. يا ذا العالم اللي غثتني يقولون أنت إعلامي يتكلم اللغة العربية. يا رجال عساك العافية، بس خلونا ندخل على النهر. إعلامي إذا كان اللقاء رسمي ما فيه مشكلة، أما جالس في الطبيعة وتبين يتكلم لك لغة عربية. بعض الناس الله يهديهم. بس بس وش نقول؟ وصلنا للنهر يا رجال. الله
طبعا عز الله رجعنا للعجيز ورجعنا للشايب اخويانا الاولين، ما لقينا قدر عند اللي استجرنا عنده، عز الله اعطونا قدرهم وقلنا نرجعها لكم. العجيز يوم جيتها تقول هل ذهبت الى شقه فيها فتاه جميله؟ قلت لها الله يبلشكي والله تحسبنا ندور الفتاه الجميله. اقول لكم خلونا نروح نسوي غدانا. بالله الناس اللي يقولون لي تكلم لغه عربيه تكفى، الله يرحم والديك، خلنا مستمتعين في هالطبيعه، تكفى لا تقولها ثاني مره. أبى استكشف المنطقة بعد لسه، أخذت بكم يمين الآن باخذ بكم يسار. شرين ملابسهم برا، هذا بيتهم شوي يسير عليهم، بس خلوني لما نضبط غدانا وعلينا بالخير. وهذا النهر قدامك ويا للروعة. ها ضبطت الجلسة. احنا بلان الله لجينا، لازم البلية هذه على طول نقولها، كل شيء هات البلية رد البلية. البلية طبعا ما لها معنى، ودورنا قراطيس والعرب، لازم العرب هذا يا ولد عرب ما فيه؟ دورنا عرب خلنا نحطه بالملعقة نسيناها، بندورنا عرب نخليه ملعقة. الله ابن البلش، عرب وبلية وقراطيس. بعد ما خلصنا اللحم نبي نروح نغبز بالنهر. خلوني انزل بكم النهر. معليش الحجر يزحلق والله. اقطع ولا ما اقطع؟ والله نفسي اقطع، اروح للمكان الثاني. شوفوا شلون المنظر هناك. السحابة ركبت، شوي بينزل المطر، شكلنا قبل ما نحط الرز حينزل المطر. والله اخوياي يقولون لا